اليوم جايكم فيديو جديد، حلقة جديدة. اليوم راح نلعب لعبة توكا بوكا. طبعا هاي راح اسويها مثل اختي، هاي غرفتي، احب لون الابيض، اني احب مكياجات وبلاي ستيشن وهيجي، وهاي غرفتي وهاي غرفتنا، هاي غرفتنا، يعني نحب هيك نسوين غرفة ثانية. هاي هنا، وكل يومين نجي هنا نحكي قرارات وهيجي. و guys هسه راح اجيكم، دقيقة دقيقة. okay guys، عندنا تجربة صغيرة، راح نجربكم الاكلات، اي شي اكو. اسف قاطعتكم وهيجي. طبعا راح نسوي اكلات، يعني يمكن انتم متابعين جديد، صديقاتي، اصدقائي، يعني صديقاتي بالمدرسة. طبعا اني اشوف يشوفون قناتي ويقولون انا مشتركة، اسوي هيجي هيجي. اني ما احب مقايل من صديقاتي، قررت يعني صديقاتي مشتركين جديد، يعني ما شافوا قناتي، اني قلت لهم وراح اشوفكم طبخة اكل. هاي انا بغيرة البيت، طبعا نجيب هاي، راح تشوفون شلون نسوي كيك شلون نسوي كيك باحتفالات وهيجي. طبعا نجي هاي وهاي، كل صديقاتي توكا بوكا نزلوها. هاي الكيكة، طبعا الكيكة اللي مال فلاولة وهيجي، لازم تجيبون فلاولة نفس الطحين وهاي اللي خليته. okay خلينا نحط هذا، اي نجيب هذا وهذا، تجيبون اكو نفس الشي. طبعا راح تقولون شلون نسوي هذا نقانق ويا خبز، بدل ما نجيب خبز العادي راح نجيب هذا ويا هذا، يطلع لنا هذا. افوكاد ما بقى الشحن، هذا ويا هذا راح يطلع لنا اكل فاخم. يعني على اساس اسوي هذا فيديو واحد غني وهيك يحب اكل فخم وهيك، هذا الاكل مناسب. خليه هنايا. طبعا وراح اخر شي، طبعا هذا ويا الفلولة، فلولة تخطون راح يطلع لكم كيك مال unicorn بالشمعة، هذا يطلع لكم هيجي. okay يا رب يعجبكم الفيديو، لا تنسون تحطوا ال like وال share وتشتركون بقناتي وبس، bye. يا رب يعجبكم هذا الفيديو، اعطوني هواي لايكات please.